السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. Donc حبيت نوري لكم بعض المشتريات شريتهم من بجاية فيما يخص الستائر. Donc لقيت occasion ما تراطاش كيما يقولوا. حانوت هنا في بجاية راهو داير les rideaux promotion 200 دينار le mètre، 20000، 20000 المتر. ايوه يا مرا، 20000 راهو دايرهم. les modèles واش نقول لكم، هبال، اشكال والوان. هاد الموديل بصحة ماشي كامل les modèles، هاد الموديل اللي 20000 المتر عنده les couleurs، عنده في ال noir، في ال gris، عنده في الباج، غير الباج عنده واحد فيه واحد الخمسة ولا ستة les couleurs. في ال blanc تاني عنده واحد ثلاثة les modèles، عنده لي فيه les rayures تاوعو في الرقاق، في العريض يعني. والسعر كما قال انا نشوف فيها باللي سعر بزاف هايل. Donc شريت ليا، شريت pour la cuisine تاع دارنا، شريت pour ma sœur، mes tantes، وريت لهم وخيروا les modèles. Donc pour mes abonnées تاع بجاية نقول لكم بلي جاي في جهة احدادن، كي تكوني رايحة لإغيل وعزوق، en face la clinique واسمها محدب، الحانوت الكبير اللي يبيع الشورى، يبيع les draps، يبيع les cache-rideaux et tout. هادوما بصح les rideaux راه حاطهم برا، يبانو من الطريق، يبانو كاتب فيهم 20000 et tout. ان شاء الله نعاود نروح ليه، نضرب ليه الدورة ونصور لكم كاع les modèles اللي عنده، parce que même من الداخل الله يبارك عنده قوجه حانوت يبيع فيه القماش تاع les draps، يبيع فيه الشورى، يبيع فيه les rideaux، les cache-rideaux مخيطين pour العرايس ودايرهم promotion، يبيع même les rideaux تاع lin. عنده les modèles بزاف، كيما les draps عنده من 20000 حتى 50000، يعني كاين le choix، soit في ال motif soit في le prix. En plus كيما قال ils sont gentils، يعرفوا يهضروا مع les clients. انا déjà كي شريت من عنده لقيت واحد هكذا فيه défaut، ديتهولو بدلهولي، ما قاليش ما نبدلكش ولا، parce que déjà ماشي la faute تاعو، ال rideau جا هكاك في ال coupon، mais ديتو بدلتو normal. Donc voilà البنات، si حبيت ن partager معاكم واش شريت ونعطيكم le prix، وان شاء الله نعاود نولي لعندو وندير لكم فيديو ولا نصور لكم باش تشوفوا السلعة اللي عنده. وبقاو على خير البنات، وان شاء الله الى الفيديو القادم، وتهلاو في روحكم بزاف. Bye bye.